زي ما إحنا قُلنا يا جماعة ما فيش مرض اسمه مرض الكُحّ. الكُحّة عبارة عن عَرَض لأمراض كتيرة جدًا. لو الطفل مثلًا عنده التهاب في الأنف، يعني حساسية أنف ممكن يعمل كُحّة. الطفل لو هو عنده التهاب في زوره ممكن يعمل كُحّة. الطفل لو عنده التهاب في ودانه ممكن يعمل كُحّة. عنده التهاب في الحنجرة ممكن يعمل كُحّة. الطفل لو عنده التهاب في الشُعَب الهوائية ممكن يعمل كُحّة. عنده ارتجاع في المريء ممكن يعمل كُحّة. أسباب كتيرة جدًا تخلّي الطفل يكُح، وكل سبب يا جماعة له علاج. يعني ما فيش علاج واحد فريد يقول إن أنا أدّيه للطفل يعالج كل الأنواع الكُحّة. عشان كده دي من أصعب الحاجات اللي المفروض إن هي تتعالج. لكن عايز أقول لكم إن أكتر حاجة ممكن تتعب الأطفال خصوصًا في الseason في الأيام دي وهو الvirus. يعني أغلبها بتبقى أسباب الكُحّة عبارة عن التهاب فيروسي بيحصل للأطفال. الالتهاب الفيروسي مثلًا وهو أشهرهم هو الRSV أو الrespiratory syncytial virus. الrespiratory syncytial virus ده الفيروس المخلاوي التنفسي، يمكن اتكلمنا عنه قبل كده في فيديو سابق. هتلاقوه على القناة لو أنتم عملتوا سيرش، هتلاقوا كل المعلومات عن الفيروس المخلاوي التنفسي أو الRSV. وده يمكن أكتر حاجة دلوقتي منتشرة عند الأطفال وبتخلي الطفل يدخل المستشفى، وخلّي الأطفال الصغيرين كمان اللي هم حديث الولادة يدخلوا الحضانة. ناخد بالنا منه لإنه من الحاجات اللي بتعمل مشاكل كبيرة جدًا، جدًا للأطفال، الفيروس المخلاوي التنفسي. في فيروسات تانية زي فيروسات الإنفلونزا وحاجات تانية كتيرة. الطفل ساعات ممكن يقعد يكُح بسبب إن هو مثلًا إن هو بياكل فول أو بياكل لِب شِرِق، فالحاجة دي نزلت في الحنجرة وعملت كُحّة. يعني كتير جدًا، جدًا طلّعنا من الرئة بالمنظار، طلّعنا أجسام غريبة. بلع اللي هي اللبّيسة بتاعة القلم. اللبّاسة دي الطفل بلعها، يعني كانت صغيرة شوية والطفل دي نزلت في القصبة الهوائية ونزلت في جزء كده والطفل بلع دي أو استنشقها. متخيلين؟ الطفل عمل حاجة زي كده. الطفل ممكن أصلًا الطفل اللي بيستنشق أجسام غريبة زي كده، أو حتى الحتة الزرقا الصغيرة اللي موجودة في القلم أو الأستيكة أو كيس بلاستيك أو فولة أو لِب أو يعني حاجات بسيطة جدًا أو جزر. حاجات كتيرة جدًا دي ممكن تخلّي الطفل يشرق، والطفل ممكن يكُح، يقعد يكُح، يكُح ونقعد نعالجه. ندّي له جلسات وندّي له مضاد حيوي وندّي له أدوية والكلام ده. والطفل أصلًا أساسًا بيبقى مشكلته الأساسية إن هو واخد جسم غريب أو مستنشق جسم غريب، والجسم الغريب ده هو اللي سبب المشكلة. فنحذر، ناخد بالنا. يعني في أطفال كتيرة جدًا حصل لها مشكلة. يعني في طفل أنا أتذكّر إن هو كان بالع اللي هو دبوس الضغط، نزل في الحنجرة وبيلعب كده واتشرق وحصل له استنشاق، نزل في الحنجرة. كان الطفل حصل له استنشاق للدبوس الضغط. متخيلين؟ دبوس الضغط نزل في الرئة. ده اكتشفناه بالصدفة لو إحنا بنعمل أشعة على الصدر. اكتشفنا إن الطفل عنده بلع جسم غريب، والطفل موجود فيه الدبوس، واضطر طبعًا عمل منظار والطفل اتحسن على طول مجرد أمّا اكتشفنا الموضوع. فمن المهم جدًا، جدًا نكون عارفين السبب. زي ما إحنا قُلنا أسباب الكحة أسباب بكتيرية وأسباب فيروسية وأجسام وحساسية. يعني لو الطفل مجرد إن هو يكون عنده حساسية ده ممكن يزوّد الكحة عنده.